بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا. اليوم سنشاهد معكم على قناة الشمولية جولة أخرى من جولات الشطرنج التي أخذتها قبل التصنيف الدولي، وكان ذلك في سنة 1900 2000 2010. كان آنذاك الإيلو ديالي 1761 والزميل ديالي كان عنده 1910. سميتو هاد المقابلة هادي جريات بين رضوان و كالدوناسو ماتيو بدوري أوبن انترناسيونال فيدينسا 2010. إذن على بركة الله نبدأ المقابلة مع التحليل. وكما قلنا دائما الهدف ديالنا من هاد المقابلات هذه اللي لعبت في التاريخ ديالي قبل التصنيف، أنه باش الهدف ديالها هو أنكم تعرفوا الأخطاء اللي تيرتكبها المبتدئون في لعبة الشطرنج قبل التصنيف، قبل الدراسة أو قبل أخذ الاحتراف في رياضة الشطرنج. هذا هو الهدف من إدراج هذه المقابلات الأولى، حتى أننا غادي بالتدريج أننا نعرفوا مقابلات أصعب ومقابلات اللي تكون فيها تكتيكات أكثر، استراتيجية أكثر، افتتاحيات أكثر، انضباطا وواقعية مع لاعبين آخرين مثل لاعبين الكبار كابابلانكا أو بوفي فيشر أو ستاينز أو لاعبين القدام. ومن بعد نشوفوا هذا الجيل الجديد اللي يعرف واحد المستوى عالي ديال الشطرنج، اللي هو دخل كأنه كمبيوترات تيلعبوا مع بعضياتهم في الدوريات الحالية الآن. يعني هي مدارس تعتمد على الكمبيوتر الآن. مدارس اللاعبين الرياضيين الشطرنج الآن هم مدارس ديال الكمبيوتر وليس مدارس ديال الإبداع الفكري الإنساني، يعني إبداع فكري الإلكتروني. ما تعرفوا الإلكترونيك يعني الشطرنج، وهو واحد الرياضة اللي تتلعب على المزاج. يعني اليوم عندك مزاج تلعب مزيان، الغد ليه ما عندكش مزاج ما تتلعبش مزيان. هذا هو الهدف من الشطرنج. أما اللاعبين الحاليين عندهم مزاج واحد، يعني تيكون دارس الخطة ديالو وعارف اللاعب شنو باغي يلعب وكذا، وتيلعب مرتاح. يعني ما تيكونش واحد إبداعات جديدة يوميا أو شي حاجة، تكون دائما إبداعات إلكترونية. إذن على بركة الله نبدأ. الأبيض، أنا تلعب بالأبيض والزميل ديالي بالأسود. E4 E5 cavalier F3 cavalier C6 فو B5. هذا تفريع إسباني أو ما يعرف بالتفريع الإسباني راي لوبيز، ما يعرف راي لوبيز. A6 فو A4 cavalier F6 تيروك B5 فو B3 فو E7 tour E1
D6 D6 C3 fou G4 fou G4 H3 fou H5 D3 cavalier A5 cavalier A5 فو سيدوي. بطبيعة الحال مغاديش نخلي ليه فو هنايا، لأنه كما تلاحظوا أنه الحصان تيلعب واحد 3 أشواط وتيحيد ليا واحد الفو اللي هو شاد ليا هاد لالين، إذا مغاسيش نغامر بيه نخلي ليه، إذا حتى يرجع نعتمد عليه هنا في هاد المجال الآخر ماشي مصالح نتبادل معاه. وهو الحصان ديالو ملعبش ضروري خصو يعاود يلعب بهاد البيدق هذا عاد يرجع بالحصان ديالو، هذا هو الهدف ديالو من المجيء هاد الحصان. إذا قلنا فو سيدوي C5 كما توقعنا أنه A4 تيروك G4 الهجوم من جانب آخر فو G6 كافاليي دي دوي، يعني الأحصنة بدات تلعب كافاليي دي دوي تور E8 تور E8 كافالي F1 كما لاحظتوا الحصان تينتقل باش يجي لهذا المكان هذا باش يلعب هاد البيضغة. فو F8 تلاحظوا فو تيرجع تيعمل بيدق، وهذا استراتيجية قديمة ديال غالبا اللاعبين الحاليين تيديروا هاد اللعب هذا، تيخوي لا تور و تيجيب الفو هنايا باش يربح واحد النقلة، و ميم طون تيديفلوبي القطاع ديالو. إذا هاد النقلات هادو مهمة جدا بالنسبة للاعبين المبتدئين أنه يلعب بهذا الشكل هذا. قلنا فو F8 فو فو G5 لأنه مرة أخرى تعطيني هاد لاكازا هادي فو G5 فو E7. هنا زميلنا تيضيع نقلة، تيضيع واحد النقلة، يضيع الوقت، يعني ماشي نقلة وإنما الوقت تيضيعو، يعني كأنه ملعبش، يعني كان هنا وجا هنا وملي جيت أنايا صبت الحصان عاود رجع هنا، إذا بحال أنه ملعبش، يعني لعبت أنا جوج لعبات، لعبت هنا ولعبت هنا هو ملعبش. يعني هذا هو الخطأ اللي خاصو المبتدئين ما يلعبوش بهذه الطريقة كما قلنا في البداية ديال ليفيرتور، بداية ديال اللعب، يعني ما يمكنش ليك تدوبل النقلات في واحد الوقت قليل جدا. إذا قلنا فو E7 كافاليي G3 ما لاحظتو أنايا تنتقدم كافاليي G3 H6 فو E3 فو E3 كما تلاحظ الفو ديالي ما خصوش نخوي بهاد هاد لالين هذا،
تكون ليا، لأن لا دام نبغي نلعب بها أنا باش نخلي لي تور عاديين. فوق أو تروا دام سي سات، كما تلاحظوا دام سي سات، دام سي سات، دام دي دوي، دي فايف، يعني زميلنا تيلعب دي فايف. كافالي اف 3 اف 5، كافالي اف 5، نقلة جيدة. فو برون اف، جي برون اف، يعني كما تلاحظوا تلعب بالروا هنايا، تنجيب لي تور هنايا، تعودوا عندي هاد القطع كاملين في هاد الاتجاه هذا. جي برون اف، جي برون اف، جي برون اف 5، دي 4، كما تلاحظوا دي 4. فو برون اش 6، جي برون اش 6، كما تلاحظوا دام برون اش 6. يعني هنا واحد مغامرة بالنسبة لزميلنا. دام برون اش 6، كافالي اش 7، كافالي اش 7، كافالي اش 7، روا اش 1، فو اف 8، فو اف 8، تور جي 1، تور جي 1، échec. روا اش 8، دام اش 5، دام اش 5، دام اش 5، اف 6، اف 6، كافالي اش 4. Non, هنا دام اش 6، échec. دام اش 5، دام اش 5، اف 6، كافالي اش 4، كافالي اش 4، فو جي، فو جي 7. إذا هنا هذا هو الخطأ اللي ارتكبت، أنه كان المفروض أنني نساكريفي بلا تور، كان علي نساكريفي بلا تور، ما ساكريفيتش. فو جي 7، تور برون جي 7، سي تور برون جي 7، روا برون جي 7، روا برون جي 7، تور جي 1. هذا هو الخطأ اللي ما كانش المفروض انايا نديرو. تور جي 1، تور جي 1، كافاليي جي 5، كافاليي جي 5، جي 5، دام برون دام جي 6، دام جي 6، شيك. روا اش 8، روا اش 8، دام برون اف 6،
إيشيك. دام جي 7 مرة أخرى. كان المفروض دام جي 7. كافالي جي 6 إيشيك. كافالي جي 6 إيشيك. روا اش 7. هو اش 7. دام برونج جي 5. هنايا كما لاحظتو يعني حصان مبقى لاعبش، يعني ملي جا هاد الحصان هنايا مبقاش لعب. لا تور ملعباتش. لا تور اخرى ما بوزيسيون، يعني في هاد الحالة هادي كما تلاحظوا عندي هاد البيض هذا، عندي هاد البيض هذا، عندي هاد لا تور هنايا وتجي هنا، يعني عندي المجال ديال اللعب مريح. دام برونج جي 5. دام اش 6 يعني تيطلب التبادل. دام اش 6. دام جي 4. هنا مفروض كان المفروض عندما جا زميلنا النقلة هادي هنا المفروض الشاه إذا مش مشكلة ماشي. قلنا دام اش 6. دام جي 4. دام جي 4 يعني النقلة غير مريحة بالنسبة لي، لأنه كان المفروض أنني نلعب النقلة هادي هنا، ما عندوش شي حاجة إلا هاد النقلة هادي. إذا في حالة هاد النقلة إلا جا هاد النقلة هادي تندير شاه، تنطلب ليه لا تور لا. إذا في هاد الحالة هادي تعود مرغم أنه ياكل بلا دام. ملي تياكل بلا دام تندير شاه، تيلعب هنا تندير شاه إمات. إذا كما لاحظتوا أنه قليلا من التركيز ممكن الإنسان يربح، يعني ما هو ما غاديش يقدر يخليها هنايا وما يقدرش يجيب لا تور هنايا مرة أخرى، ما غاديش يقدر كلا الحالتين. حتى لا جاب، افترضنا درت أنا إيشيك هنا، يعني ضروري خاصو يغطي بلا دام، ضروري يغطي بلا دام. في هاد الحالة تندير شاه، تندير ليه مات. هذا في حالة ما جاب أو ماشي في صالحو، يعني ماشي في صالحو أنه. إذا هذا الخطأ اللي ارتكبت هنا، كان المفروض نلعب في هذا المكان هذا لكان أحسن. إذا عفوا، لأنه
كما تلاحظوا أنه ميمكنش لي نلعب هنايا، ميمكنش لي نلعب هنا لأن عندي الحصان، عفوا لأن عندي الحصان عند البيدق يقدر ياكل شيه مات شاه مات. ما عنديش أنه في الحقيقة ضروري خصني نلعب هنا، هي المكان المناسب. أو لا في الوقت اللي جانا دائما ندير شاه. إذا حسن جي كات دام جي كات تور جي ويت، تور جي ويت اش كات، أنا باش نحمي الحصان ديالي. اش كات كافالي سي سيس، لاحظتوا كيف زميلنا لعبنا كافالي سي سيس فو بي تروا، مرة أخرى تنجي فو بي تروا تور جي سات، تور جي سات فو دي فايف تور سي ويت، تور سي ويت اف سيس، وهذا الخطأ هذا اف سيس تور برون سي كافالي جي دام برون شيك. دام برون جي سيس تور برون جي سيس إذا دام برون اف فايف قلنا تور برون سي كافالي جي سيس دام دي سات إيشيك، دام دي سات إيشيك كافالي او سات، كافالي او سات دام برون او سات. كما لاحظتوا هو لاعب على هاد، كان ما عنده حتى شي حاجة. دام روا روا اش ويت، روا اش ويت تور برون جي سيس، لا ضروري خاصي تور برون جي سيس دام تور برون جي سيس دام برون جي سيس، كيما دام برون جي سيس دام برون او،
دام برون E5 بي برون A4 يعني ماشي شي حاجة كما لاحظتو أنه مبقاش عندو بي برون A4 فو E6 كان مفروض أننا نلعبو فو E6 E6 الهدف منها هو نكلوي لوروا في هاد الناحية هادي ونحرك لاتور تمايا ربما تجيب شي شاه يعني تمشي لي لاتور. إذا فو E6 تور F8 تور F8 F7 إيشيك F7 إيشيك كما قلنا F7 إيشيك دام G7 هذا هو الواقع اللي كاين دام G7 دام برون C5 مرة أخرى تناكل تنخممش خلا واحد دام برون C5 دي برون C3 دي برون C3 كما تلاحظوا الفو عندي انايا شاد هاد الجوج وانا غادي نضرب بي برون C3 انا ضربت بالبيضق عندي حتى شي مشكل لانه البياضق مشدودين بلا دام ومشدودين بالفو. اذا تور بي8 وتيهدد يعني بهذه الطريقة هذه تور بي8 دام H5 لاحظتو H5 دام H5 وهنايا لا تور ديالو حتى تمشي بشكل واحد البرودة خفيفة جدا. دام H5 دام H7 دام E5 لاحظتو اي ابوندون زميلنا ابوندون لان لا تور تتمشي ليه. هذا هو الهدف ديالنا من المجيء بالفيل هنايا في الوقت اللي كانت لا تور هنايا باش تحرك تعود في اي وقت تعود مصيادة للدام. هذا هو الهدف منها. اذا في هذه الحالة هذه زميلتي ابوندون لانه ما عندوش لانه حتى رجع هنايا مرة اخرى تندير هذه جات لي هاد لا تور ايوا مبقاش في المقابلة. الى هنا انتهت هذه المقابلة وموعدنا يتجدد في لقاء آخر إن شاء الله. السلام عليكم. كنتم مع الشمولية وإلى اللقاء.